هاخدكم في رحلة صغيرة كده هنرجع فيها بالزمن لورا، نتكلم فيها عن أول منظمة للسلام في العالم. باريس للسلام. تم الاتفاق على أهدافها كمان الحد من انتشار الأسلحة، تسوية المنازعات الدولية. قبل ما نتكلم على تعريف المنظمات الدولية، هاخدكم في رحلة صغيرة كده هنرجع فيها بالزمن لورا، نتكلم فيها عن أول منظمة للسلام في العالم. طبعا كل واحد هيجي في باله ان هي منظمة الأمم المتحدة. هو يعني تفكيرك صح وغلط في نفس الوقت. منظمة الأمم المتحدة هي المنظمة الحالية للسلام العالمي، ولكن مش أول منظمة. ايه أول منظمة؟ هي منظمة عصبة الأمم. ومنظمة الأمم المتحدة خدت الفكرة تقريبا من منظمة عصبة الأمم دي تم إنشائها بعد الحرب العالمية الأولى، وكان الهدف الرئيسي منها هو منع قيام الحرب مرة أخرى. بعد الحرب العالمية الأولى تحديدا في مؤتمر باريس للسلام تم الاتفاق على تأسيس عصبة الأمم، وتم النص عليها في الفقرة الأولى من في معاهدة فرساي. وقامت 44 دولة تقريبا بالتوقيع على ميثاق عصبة الأمم، وأول اجتماع كان في 1920. كان من ضمن أهدافها كمان الحد من انتشار الأسلحة، تسوية المنازعات الدولية عبر المفاوضات، وكان في أهداف أخرى ليها تحسين أوضاع العمال. ممكن الفكرة في أن منظمة عصبة الأمم لم تستمر. ليه؟ منظمة عصبة الأمم كانت بتعاني أو كان ليها أسباب للفشل. كان من ضمن أسبابها أن هي لم يكن لها جيش وأسلحة خاصين بيها. أمال هي كانت بتعتمد في قراراتها على أساس إيه؟ إن هي كانت بتعتمد على الدول العظمى أو أسلحة وجيوش الدول العظمى في إن هم اللي يكونوا السبب في فرض قراراتها على باقي الدول. طب أمال إيه اللي حصل؟ إن الدول العظمى دي أساساً كانت بتتعارض مصالحها مع أصلا قرارات منظمة عصبة الأمم، فبالتالي قرارات عصبة الأمم ما كانش ليها القوة على إن هي تقدر تفرض قراراتها على الدول العظمى اللي كانت مصالحها بتكون مخالفة ليها. وده كان من ضمن أسباب الفشل. كمان من ضمن أسباب الفشل إن الولايات المتحدة الأمريكية، على الرغم إن الرئيس الأمريكي ويلسون في الفترة دي كان مؤيد قوي لفكرة عصبة الأمم، إلا إن الكونجرس رفض إن هو يصدق على وثيقة عصبة الأمم. وده بسبب ان هم كانوا حاسين ان الدول الأوروبية كانت بتحاول تستحوذ على الغنائم اللي حصدتها من الحرب العالمية الأولى، وان الولايات المتحدة الأمريكية هتطلع من الموضوع يعني بالبلدي كده بلا حمص زي ما بيقولوا. زي ما قلنا كده كان في خلافات، فده أدى إلى أن في بعض الدول انسحبت، وبعض الدول لم تكن يعني تخضع لقراراتها. وبالرغم من كده هي كان ليها دور في يعني في الفترة اللي هي كانت فيها، لأن هي كانت ما بين الحرب العالمية الأولى والحرب العالمية الثانية. وكان فيها يعني عدد الأعضاء اللي كانوا موجودين فيها وصلوا ل 58 دولة تقريبا، فكان عدد مش قليل. ولكن بصفة عامة المنظمة فشلت في ان هي تقوم بدورها وبالمهام اللي هي كانت عايزة تقوم بيها. السبب بقى الأكبر بقى من حتة تفرض قراراتها على الدول العظمى ان قامت الحرب العالمية الثانية، وطبعا تم حل عصبة الأمم في سنة 1946 1946 يبقى عندنا اتحلت في سنة 1946. تمام. هي انشأت في سنة 1920 بمعاهدة فرساي، وأول اجتماع ليها كان في 16 يناير 1920، وتم حلها في سنة 1946. بعد كده بقى نتكلم على تعريف المنظمات الدولية عشان نعرف I think يعني أو أتمنى أن من القصة الصغيرة اللي احنا اتكلمنا فيها عن عصبة الأمم إن احنا نفهم شوية حاجات من تعريف المنظمة
والعناصر اللي هنتطرق ليها برضو من التعريف. خليكم معانا لحد الآخر. تعريف المنظمات الدولية: هي كائن أو شخص قانوني دولي ينشأ من خلال اتفاقية دولية يضم بصفة أساسية مجموعة من الدول المستقلة ذات السيادة، ويضم بعض المنظمات الدولية أو الكيانات الأخرى كالأفراد، يتمتع بإرادة ذاتية وبأجهزة وفروع هدفها تحقيق مصالح مشتركة عامة أو خاصة. من التعريف بقى هنقدر إن احنا نطلع عناصر المنظمة. من تعريف المنظمات الدولية هنقدر ان احنا نطلع من التعريف نفسه عناصر المنظمات الدولية. اول حاجة ان هو ينشأ من خلال اتفاقية. المنظمات الدولية عشان يتم نشأتها يجب ان يكون هناك اتفاق ما بين مجموعة من الدول على ان هي تنشئ منظمة. يعني تخيل كده ان انت مثلا عايز ان انت تعمل شركة، هل الشركة دي هتقوم لوحدها ولا الشركة دي هتبقى محتاجة لأفراد يقوموا بإنشاء هذه الشركة؟ والشركة دي لما بيتم إنشائها عن طريق وثيقة أو عقد ما بين الأفراد اللي هيقوموا بإنشاء هذه الشركة. تمام؟ يبقى احنا عندنا أول حاجة هي وثيقة منشأة للمنظمة. تاني حاجة عضوية الدول. طبعا اللي هينشئ المنظمة دي هي الدول، فهو هيكون اتفاق ما بين مجموعة من الدول زي ما موجود برضو في التعريف ان هو مجموعة من الدول دي هي اللي هتقوم بالاتفاق فيما بينها بإنشاء هذه المنظمة لتحقيق الأغراض أو الأهداف اللي هذه الدول بتصبو إليها. بعد كده عندنا الإرادة الذاتية، ان يجب لهذه المنظمة ان يكون ليها أجهزة وفروع تتمتع بالإرادة الذاتية، ان لازم يكون في إرادة ذاتية في ان هي تصدر قراراتها بعيدا عن الدول المنشئة ليها. يعني ما ينفعش ان الدول المنشئة ليها ان هي اللي تكون بتوجهها. ليه؟ لان هي بتاخد القرار نيابة عن هذه الدول، فما ينفعش ان دولة تكون مسيطرة على قراراتها. ثالث حاجة عندنا أو رابع حاجة هي الدوام والاستمرارية. دوام والاستمرارية يعني إيه؟ يعني ما ينفعش إن احنا نقول في منظمة دولية إلا إذا كانت مستمرة في تحقيق نشاطاتها وأهدافها والدور اللي هي أصلا أنشئت من أجله، وإلا هيتم حلها مش هيبقى ليها أي قيمة. زي ما اتكلمنا كده عن عصبة الأمم لما فشلت في تحقيق السلام تم حلها في سنة 1964 أو 46. دايما بتلخبط في التاريخ. anyway بعد كده أو عندنا خامس حاجة وهي أن يعهد لهذه المنظمة ببعض الاختصاصات. يعني إيه بقى؟ ما هو أنا لما هاجي دلوقتي مثلا أنا كفرد عايز أنشئ شركة، الشركة دي لازم يكون ليها هدف معين. يعني أنا مش بنشئ شركة كده من الهوا، بيكون ليها اختصاص معين. تمام؟ الاختصاص مثلا زي الحاجات الخاصة بالصحة، الاقتصاد، العمال، زي منظمة الصحة العالمية، زي منظمة العمال، زي مثلا منظمة الأمم المتحدة خاصة بالأمن والسلم العام. فكل منظمة من دول بيكون ليها اختصاصات يعهد ليها بممارسة بعض الاختصاصات. تمام؟ فدول عندنا هم الخمس عناصر الأساسية. أول حاجة وثيقة منشأة للمنظمة، تاني حاجة عضوية الدول، تالت حاجة الإرادة الذاتية، رابع حاجة الدوام والاستمرارية، وآخر حاجة عندنا أن يعهد للمنظمة بممارسة بعض الاختصاصات.